ايد على الجنب، والسؤال يقول: اذكر مسميات تبدأ بكلمة أبو أطلقها العراقيون على بعض السيارات. هسه صح، العراقيين أطلقوا اسم معين على بعض السيارات، وهذه سبع احتمالات. أبو ايش؟ ابو التاكسي. اجاوب انا؟ يعني اضربك كله هسه. انا اجاوب. ابو التاكسي. اجاوب انا. ابو التاكسي. دكتور فيصل، اطلقها العراقيين على بعض السيارات، سموها مو ابو التاكسي، مو ابو الطرشي. دير بالك فيصل، دكتور فيصل واخت فليحه. ابو دريول. ابو دريول. No. شنو ابو دريول؟ لا، تعال يمي يمي. مو ساق يقولوا له ابو الدريول. أوف. الدريول بالعراقي معنى السائق. اي. السائق نسميه بالعراقي دريول. هسه قال ابو التاكسي يعني السائق والتاكسي، انت ابو دريول نفس الشيء. سيارات في العراق اطلق عليها العراقيين تسميات نقول عليها ابو كذا ابو كذا. سبع انواع من السيارات، مو هوايه. فشو نقول اخ ابراهيم؟ على المارسيدس ابو جحيل يصحونه. شو اسمه؟ ابو جحيل هيك شيء. ابو جحيل؟ ابو جحيل. سيارة مرسيدس؟ اي، يصح له ابو جحيل. سموها ابو جحيل. ابو جحيل، ويا سلام، ابو جحيل. ليش اطلقوها ابو جحيل؟ تعرف؟ لو بس بل يمكن بالمسلسل مال ذئاب الليل. مسلسل ذئاب الليل الذي عرض عام 1992. ابو جحيل شخصية سيف اللي هو اني اللي مثلتها اني، كنت اركب سيارات معينه، بس اشهر سيارة كانت سيارة مرسيدس موديل 82، ها؟ اي نعم. سميت أبو بسيارة ابو جحيل. الله، وقرر ابراهيم مع من نلعب. شكرا جزيلا. تفضل اخ فيصل وتفضلي اخت فليحه. ابو التاكسي وابو دريول قالوها واثنينات خطا، بس قال ابو جحيل وبراء والصح ابو جحيل. واكو اسماء لسيارات تسمى باسم ابو، شو تقولين؟ مسميات تبدا بكلمه ابو اطلقها العراقيون نحن على بعض السيارات، ولا حد يتشاور. ركزوا بس، ركزوا، فكروا، ترى التفكير ذي واحدة افضل مما واحد بعدين ممكن تشاور. براء، براء لانه رايحة سارحه وصافنه، شلون تاري انت؟ انطيني جواب. ابو، يلا وقت. خطا، الخطا الاول. الله، لا تفكرين. اي، وهسه عبد الله يلا جاوبني. هذا الخطا الاول. سيارات معينه، انواع مختلفة، شيء مرسيدس، شيء مدري شنو، ما اريد اجيب اسماء الماركات. اطلق عليها العراقيون بعض الاسماء ابو، تبدي بابو، ابو جحيل وبعد.